اذا سير. السلام عليكم خويا، انتم من الناس ديال سوق الدجاج، شنو وقع عندكم البارح؟ شنو وقع؟ الامطار اللي صبت، الحمد لله، اللهم لك الحمد. كاين الرياح. كاين الريح. circuit. circuit ديال الضوء. ديال الضوء، هادشي اللي كاين، الحمد لله. ما كاينش السلعه، ما كاين لا لا دجاج لا والو. دجاج لا والو، ما كاينش حتى خسائر ديال البشريه، اللهم لك الحمد. شحال ديال المحلات اللي تحرقوا؟ اربعه. اربعة ديال المحلات. معاش وقعت تقريبا العافية هذه؟ بعد المغرب. يعني شعلات من وراء العشاء، من وراء الدراري كاينين هنا. باقيين كاينين الدراري، العافية كاملة شدات هنايا، كلشي تحرق. الحمد لله. لا اله الا الله، الله يعوضكم. جاب الله انه وقيلا اليوم الجمعة ما كتخدموش، ما كيكونش السلعه. ما كتبقاش السلعه. الحمد لله على سلامتكم، الله يعوضكم يا ربي، الله يعوضكم. يعني مشاهدينا الكرام، حريق مهول ليلة امس ب abattoir المجازر القديمه، ب abattoir ديال الدجاج عفوا. يعني هادو من المحلات اللي تحرقوا، تقريبا اربعة ديال المحلات اللي تحرقوا، اربعة ديال المحلات اللي شعلات فيهم العافية كيف ما كتشوفوا معنا، اربعة ديال المحلات شعلات فيهم العافيه. شوفوا معنا، كل شيء مشى، الحمد لله على سلامتهم، ما كاينش خسائر بشريه، ما كاينش اصابات ولله الحمد. راه اربعة ديال المحلات اللي شعلات فيهم العافيه، وفي هذه الاثناء كازا بيئة كتقوم بعمليات التنظيف. يعني هذا الشيء وقع بالليل، هذا الشيء وقع بالليل. شوفوا معنا، هذا الشيء راه تفحم. السوق ديال الدجاج في كازا تحرق، السوق ديال الدجاج في كازا تحرق البارح. أربعة ديال المحلات اللي شعلوا فيهم العافية، أربعة ديال المحلات اللي تحرقوا. هذا السوق ديال الدجاج هنايا في كازا راه تحرقوا فيه البارح أربعة ديال المحلات اللي تفحموا، أربعة ديال المحلات اللي تفحموا بالكامل، ودخلوا عناصر الوقاية المدنية ولله الحمد تمكنوا من السيطرة على الحريق بواحد الصعوبة. راه تمكنوا من السيطرة على الحريق بواحد الصعوبة كيف ما كتشوفوا معنا. دقيقة من وقتك الله يحفظك. شوفوا معنا هنايا، راه في هذه اللحظات عمال كازا بيئة يقوموا بعملية التنظيف. شوفوا معنا، هادو هما المحلات اللي تفحموا. شوف. الله يرحم الوالدين، وحنا راه شهادة الحق. خويا العزيز، ها هي راه مستمرين في عملية التنظيف. يعني الله يعوض أصحاب المحلات، الله يعوضهم يا ربي، الله يعوضهم. أربعة ديال المحلات اللي شعلات فيهم العافية. شوفوا معنا الآثار ديال العافية فين مشات، شوفوا معنا الآثار ديال العافية في الحيط. الحمد لله انه بعدا ما كانت السلعة، لانه اليوم الجمعة كتصبح، الله يحفظك، اليوم الجمعة كتصبح الدنيا خاوية والسوق ما كاينش، ما كتكونش السلعة، والسلعه ما كتبقاش. لو كانت بقات السلعة غادي تحرق الدجاج. ها هما دابا كينظفوا ديك العافية، الاثار ديال العافية والبقايا ديال العافية. فالله يعوض هاد الناس هادو، الله يعوضهم. يعني صراحة هما كيخدموا بواحد الحلالة طيبة، تجارة ديال الدجاج. البارح 4 ديال المحلات اللي تحرقوا. شوفوا معنا الصنادق، الصندوق دار. راه الصندوق دار. الله يعوضهم. ها هما تشوفوا معنا، ها هما الدراري راه جابوا هنايا ال matériel ديالهم. يعني فتحياتي لهم، جابوا لهم ال matériel. يعني هاد الشركة هذه اللي قايمة بالواجب ديالها، هما جابوا ال matériel من اجل عملية تنظيف كازا بيئة، دايرين مجهودات كبيرة من اجل عملية تنظيف ديال المكان اللي تحرق. فتحياتي لهاد الناس هادو صراحة اللي دائما كيسهروا من اجل النظافة ديال الاماكن العمومية والنظافة ديال بلادنا. انتم انتبهتوا لها. انت باقي لك تحرقتي في يدك. لا حول ولا قوة. ياك حضرتي من الاول، شنو وقع؟ كنتي في الرياشه. من العافية تشعل. غتخلع. تحاولوا تطفيوها. لابد. المغاربة مسلمين، ماشي ولاد الحرام. عرفتي الجلسة كينعس فيها واحد. كينعس فيها شي واحد. معنا في الرياسة كون بقى هنا. كان غادي يموت. الله يرحم. فاش بانت لكم العافية نتوما شنو درتوا؟ فاش بانت لكم العافية، يعني فاش بانت لكم العافية شنو درتوا نتوما؟ فاش كاين السطولات اللي غادي الروبينيات، كل واحد يجيب سطل سطل، خويا خويا. تعاونتوا مع بعضياتكم؟ تعاوننا حنا واحد 15 دري ولا شي 20 ديال الرياسة. تعاوننا تطفيناها. طفيتوها. رجال الاطفاء. بقاو واحد شوية العافية تا هما تعاونوا معنا عليها، طفيناها. واخا، سمعت انك تقاسيتي شوية في ايدك. اي. تقاسيتي شوية في ايدك. الحمد لله، الحمد لله على سلامتك. شحال من محل تحرق؟ اربعه. اربعة ديال المحلات اللي تحرقوا. لا حول ولا، الله يعوضهم يا ربي. ما كانش دجاج بعدا؟ كاين شوية دجاج واحد. ما تقاش. ياسين. ما تقاش الدجاج. تحرق كامل. تحرق. لا اله الا الله. الله يعوضهم يا ربي، الله يعوضهم. شوفوا معنا، ها هما في هاد اللحظات راه كينظفوا، كيديروا الدواء. من العدو ولكن سعاد اختي، عافاك عطيني واحد العنوان. هما راه دابا عمال ديال كازا بيئة ديال النظافه، راه جايين كينظفوا المكان اللي شعلت في العافية في بوطوار ديال الدجاج، راه بعث المحلات كتحرقوا. يعني راه دابا كينظفوا، لانه بطبيعة الحال من اجل التخوف انها تنتقل العدوى ديال الدجاج والمرض، راه كيكون المرض حتى العافية، حتى العافية الا بقات الريحة ديال العافية هنايا ولا بقات شي حاجة راه غادا تاثر على الدجاج. هما جايبين حتى هما الماسكات ديالهم، يعني عندهم معدات. من جاو رجال الاطفاء تعاونوا معنا طفينا العافية. انا كنت في الرياسة. مع العافية العافية لا تتجاراو السطوله شوية شوية شوية، جاو رجال الاطفاء تعاونوا معنا، الله يحفظهم ديالهم. الحمد لله، الحمد لله انه بعدا ما كانش اصابات وما كانش خسائر بشرية ولله الحمد. كنا واخا السطوله ما عندنا ما مشات البوطاج، جاو رجال الاطفاء عطاونا البوطاج، دخلنا في البوطاج جينا هذيك الكوزه بالضبط كاين عندنا بنادم السيركو على ديال التليفون ديال الكاربوران، فهمتي؟ لازم وناسي راسو شاف الماركة معنا. يعني الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله ما كاينش كامل هذا الماركة.